هذا يوم اللي نحتفل به بالمجهودات اللي كيقوموا به الصحفيات والصحفيين في اطار بالطبع التطورات اللي على العالم، التطور ديال المعلومة والسرعة اللي ولات كتمشي بها المعلومة، والتطور اللي خصنا نعرفوه حنايا كقطاع الاتصال باش انذاك يعني نحاولوا نواكبوا معكم هذا التطور اللي عرفوا العالم. مشكورين الاعلاميات والاعلاميين بالمجهودات اللي كيقوموا بها. تعرفوا بان الصحافي والصحفيه لديهم واحد الدور مهم باش يقويوا الديمقراطية في بلادنا، وبالطبع وزارة الاتصال كتبقى دائما يعني وفيه لهم وغتجتهد معهم ليهم باش انذاك تمكنهم بالامكانيات التامة باش ان شاء الله نطوروا هذه الاعمال. ولو هناك تحديات، هناك اشكاليات نعيشها بالطبع على الصعيد الوطني، نعيشها حتى بالنسبة للتحديات اللي كيعرفها العالم حقيقة، ولكن كنبقاو دائما نواكب جميعا هذا الورش اللي كنعتبروه يعني مهم جدا. الصحافة هي السلطة الرابعة، ونحن يعني في صالحنا تكون السلطة الرابعة كتلعب الدور الاساسي ديالها في التطور ديال الديمقراطية ديال بلادنا. Green Media News، جريدة الأخبار الشاملة. لا تنسوا متابعة جريدة الإعلام الأخضر على جميع منصات التواصل الاجتماعي.